السلام عليكم. معكم محسن. هاد لاشين هادي درنا على وديت هادشي اللي طرا مؤخرا ديال كوفيد 19 اكسيتيرا. بالنسبه للناس اللي دايرين تكنيك صحاب جيني ميكانيك، جيني الكتروميكانيك اكسيتيرا، اللي كيلقاو ديفيكولتي في لي كور اون لين. دونك الكور ديال اليوم هو ترانسميسيون دو موفمون. ترانسميسيون دو موفمون غادي نشوفو نورمالمون فيه بزاف لي بارتي. اول بارتي اللي هي لي زونغروناج اللي غادي نشوفوها نقسموها ل 3 بارتي. البارتي الاولى غتكون لي زونغروناج ادونتور دروات بلس لي زيكزارسيس. دوزيام بارتي غتكون لي زونغروناج ادونتور اليكويدال بلس لي زيكزارسيس. و تروازيام بارتي غتكون لي زونغروناج كونيك. بالنسبه للكور نيميرو 2 غتكون لي بولي كوروا. غتكون فيه غير بارتي وحده بلس لي زيكزارسيس، حيت لي بولي كوروا ماشي شي كور اللي طويل بزاف بحال لي زونغروناج. دونك بالنسبه الكور نيميرو 3 غيكون بالنسبه لي بينيو شين، غتكون فيه اون سول بارتي بلس لي زيكزارسيس. عندنا لي زيكزارسيس عاوتاني غنديرو واحد الفيديو اخر ديال لي زيكزارسيس اللي غنديرو فيه واحد سيري ديال لي زيكزارسيس بلس الكوريجي ديال اليوم غيكون على لي زونغروناج ادونتور دروات. غنشوفو لي تيب ديال لي زونغروناج، كاركتيرستيك ديال لي زونغروناج ادونتور اكستيريور دروات و انتيريور دروات بلس لي زيكزارسيس. وانا كنشرح حاولوا تاخذوا دي نوت. غنشوفوا شنو هو الفونكسيونمون ديال لونغروناج. هو ترانسميتر سون غليسمون، حيت ما كاينينش ان غليسمون ما بين لي دو غو. ما بين الغو هذه كتسمى ان بينيون هي لو بلو بوتي في لونغروناج، والغو هي لو بلو غون. دونك هو ترانسميتر ان سون غليسمون ان موفمون دو روتاسيون. يعني هادي كدور، يا تقدر تكون هادي كدور وهاديك، ولا هادي كدور هادي، ولا هادي كدور هادي. يعني ترانسميتر سون غليسمون ان موفمون دو روتاسيون كونتيني انتر دو زاربر رابروشي. يعني لي زاربر خصهم يكونوا قراب بعضياتهم، ما يمكنش يكونوا بعاد بزاف ونديروا ان لونغروناج، ما يمكنش. دونك في هاد الحاله هادي كنديروا يا بولي كوروا ولا كنديروا لي كوروا ولا لي بينيون شين اكسيتيرا. دونك لي تيب ديال لي زونغروناج اللي كاينين عندنا ا كونتاكت اكستيريور، يعني الكونتاكت ديالهم كيكون اكستيريور. يعني وقلنا هذه هي البينيون اللي هي الصغيره، والكبيره كنقولوا ليها غو دونتي و بينيون. لو سونس دو روتاسيون اي انفيرس، يعني السونس دو روتاسيون هذه الا دارت في هذا لو سونس الاخر غادار في السونس كونترير، ما يمكنش يدوروا ميم سونس. وهذا كنشوفوا هنا هذا هو الديسان في 2 دي بالنسبه لي بلون. الا كان عندنا شي سيستيم ولا شي حاجه اللي فيه ديسان كبير. باغ اكزومبل نشوفوا واحد اكزومبل مجموعين. اكزومبل مثلا هذا كيكونوا عندنا لي زونغروناج راه هما هادو. هادي سي ان رو دونتي اللي قلنا كيف شفنا بحال هكا، ها هي كبيره اللي هي هادي نورمالمون، كنتمنى هادشي يبان لكم مزيان. والبينيون ديالها ها هو، وهذا لاغم اللي كيدور البينيون، وهذا لاغم اللي كيدور سميتو لاغو. دونك في لي سيستيم 2 دي بحال هكا كيف شفنا كتكون ديسان بحال هكا. الا بغينا نرسمو ان شيما تكنولوجيك كنديرو هادي الصغيره راه هي البينيون، وهاد الكبيره راه هي لاغو. يعني كنشدو كنديرو لاكس من هنا من الوسط اللي كيدور ليزون فيكس، ان ليزون فيكس لينا ليزون هنا عاوتاني فيكس. دونك هاد البينيون كدور مع هاد لاغو. هذا بالنسبه لي رو كونتاكت اكستيريور. انا نشوفو لي رو لي بينيون اي لي رو ا كونتاكت انتيريور. كيف كنشوفو هنا هادي كتسمى هي غو انتيريور، سينو كتسمى عندها ان نون اللي هو الكورون. ها هي كنشوفو هنا السميه ديالها هي الكورون. وهنا البينيون. لا ديفيرونس ما بين هذا هو ان كونتاكت كيكون انتيريور بيان سور، اي كيكون عندهم ميم سونس ديال الروتاسيون. لو سونس دو روتاسيون اي كونسيرفي، يعني نفس السونس كيبقى هو. كنشوفو هنا في الديسان 2 دي كيكون فحال هكا. كتكون هنا باش كنعرفوا ان الديسان 2 دي كنشدو كنديرو واحد لاكوب، نكوب هكا. هاد لابارتي هادي راه هي هاد الفوقانيه، البينيون راه هي هادي، هاد السنان ديالها الفوقانيين والسنان ديالها التحتانيين، وهنا منين كيدوز لاغب يعني هي هادي الخويه هادي. كتبقى هاد لابارتي الصغيره لتحت ديال الكورون راه هي هادي. دونك والديسان ديالها راه هو هذا.
بالنسبه لهذا هو الديسان ديال الكورون كيتصم بحال هكا. دونك غادي نجيبو البينيون هنايا اللي جبنا هنا البينيون لصقناها مع الكورون. دونك التخوازيام تيب كاين عندنا بينيون اي كريمايير. هادي الصغيره دونك هي بينيون، هادي كريمايير، هادي فحال واحد الصنطه فيها سنينات. دونك هادي شنو هو لافونتاج ديالها؟ هو دي ترانسفورماسيون ماشي ترانسميسيون، ترانسفورماسيون دو موفمون دو بينيون دو اون ترانسلاسيون دو كريمايير. يعني عندنا البينيون كتكون اون موفمون دو روتاسيون والكريمايير كتكون اون موفمون دو ترانسلاسيون. باغ اكزومبل كان جاينا الموفمون من الكريمايير، الا دفعناه هكا البينيون خلينا درنا له واحد لاكس هنايا، البينيون غتبدا كدور. سينو البينيون اللي كانت هي اللي درناها هي اللي كدور، دونك الا دارت الكريمايير غادي بلاصا سوا في هذا لو سونس سوا في هذا لو سونس على حساب السونس دو روتاسيون اللي خدينا حنا. بالنسبه للديسان دو دي ديالها هو هذا، هذه هي البينيون والكريمايير هي هذه. دونك فحال كناخدو فحال الديسان هذا، دونك فحال الديسان هذا ديال الكورون. بالنسبه للشيما تكنولوجيك ديالها كنديرو الكريمايير راه هي هادي، كتكون هنا ان ليزون فيكس بلس البينيون. الديسان دي بينيون ما كيتغيرش. دونك بور لانستون نشوفو كاركتيرستيك ديال لي زونغروناج ادونتور اكستيريور دروات. عندهم واحد الخصائص، هاد الخصائص والسميات ديال لي بارتي اللي فيهم اكسيتيرا. عندنا نورمالمون نحاولوا نبدلوا هاد الفيشي هذا حيت ما كيبانش مزيان. ناخذ ان فيشي اخر اللي واضح احسن اللي هو هذا. دونك كيكون عندنا السنه ديال الدونتور دروات اكستيريور كيكون عندها واحد لاطيت، هذا هو لاطيت ديالها اللي كنرمزوا ليه باش ا اللي كيتسمى او ميم طون السي. عندنا البي ديال السنه اللي هي اش اف بلس اش ا كيعطينا لا هوتور ديال السنه، يعني لا هوتور ديال السنه يعني من هنا لهنا اللي هو اش. دونك اي طبيعه الحال الغو ولا البينيون هي سو فورم سيلندريك، دونك غيكون عندنا ان ديامتر. عندنا لو ديامتر بريميتيف كيكون هو اللي دايز ما بين لا تيت والبيي ديال السنه. هذا راه ماشي لا مواتشي ديال السنه، كاين واحد ديفيرونس حنا غنشوفو في لي كالكول. دونك هذا هو الديامتر بريميتيف اللي هو كنرمزو ليه بالدي. الا قالك باغ اكزومبل شي واحد عطيني ان ديامتر ديال البينيون ديالك ولا ديال لاغو ديالك، كتعطيه هاد الديامتر هذا يعني هو الدي، ما تعطيش الديامتر اللي هاد الفوقاني ولا هاد الديامتر التحتاني. هاد الديامتر الفوقاني هو ديامتر دو تيت اللي حيت شاد من لا تيت ديال السنه اللي كنرمزو ليه بالدي ا. دونك اي دي اف اللي هو داز من لو بيي ديال السنه كنسميو ديامتر دو بيي. دونك غنشوفو لي غولاسيون. لي غولاسيون عندنا ام اللي هو الموديول ديال السنه. راه ماشي شي حاجه اللي غريبه. الموديول ديال السنه كيكون ديتيرميني باغ ان كالكول دو ريزيستانس دو ماتيريو. كنحسبوا لي زافور اكسيتيرا، هاد لي زونغروناج الميليو اللي غتخدم فيه اكسيتيرا، وكتعطينا ان موديول. الموديول هو بحال كتقول الحجم ديال السنه اللي كنشوفوه هنا. هذا هو الموديول نورماليزي. هو عندنا موديول دو 1 ملم، موديول دو 2 ملم، موديول دو 2.5 ملم اكسيتيرا. كاينين بزاف لي موديول. وعندنا النومبر دونتي هو العدد ديال السنات في ديك لاغو ولا البينيون اللي كنرمزو ليه بزد. وعندنا لو با اللي هو هذا كيبدا من هنايا كيمشي كيهبط كيطلع كيسالي هنا اللي هو نورمالمون لو با ديال السنه. وعندنا لا سوي اللي قلنا هي نورمالمون اش ا اللي هي لا تيت ديال السنه. لا تيت ديال السنه ايتيغال ام اللي هي الموديول. وكاين عندنا الكرو ديال السنه اللي هو لو بيي ديال السنه اللي هو اش اف ايتيغال 1.25 ام، يعني ماشي ايتيغال اش ا. داكشي اللي قلت لكم باللي الديامتر ما دايرش من الوسط. هنا الديامتر ما دايرش من الوسط. دونك عندنا لا هوتور ديال السنه. لا هوتور ديال السنه بيان سور اللي هي لا تيت ديال السنه بلس البيي ديال السنه اللي هي اش ا بلس اش اف ايتيغال 2.25 ام، حيت عندنا 1 بلس 1.25 ام ايتيغال 2.25 ام.
وعندنا الديامتر بريميتيف. الديامتر بريميتيف هو اللي دايز، هو الوسطاني. ديامتر بريميتيف ايت ايكال ام فوا زد. وعندنا ديامتر دو تيت. ديامتر دو تيت بطبيعة الحال اللي كاين هو اللي دايز من هنا. دونك دايز من هنا اشنو كيساوي؟ كيساوي لنا هو هاد الديامتر هذا بلوس لا تيت ديال السنة. لا تيت ديال السنة اللي هي اش ا. دونك ديامتر دو تيت اللي عندنا هو الديامتر نورمال بلوس دو اش ا. علاش خدينا دو اش ا؟ حيت ما عندناش غير هاد السنة هادي، حيت عندنا ان ديامتر كنخدمو على الديامتر، يعني لاغو كاملة، يعني كنحسبو من هاد الجهة والجهة الاخرى. الا خدمنا بالغايو كون كان عندنا ان غايو غناخدو غير جهة وحدة. مي عندنا ديامتر اللي شادنا من راس حتى الراس، دونك كناخدو جوج اش ا. اش ا ديال هاد السنة هادي و اش ا ديال السنة اللي في المقابل ديالها. دونك عندنا جوج بلوس دو اش ا، يعني اش ا ايتيكال ام. ديجا شفنا اش ا ايتيكال ام، دونك غتولي عندنا ديامتر بلوس دو ام. وعندنا الديامتر اللي هو ام فوا زد. ام الا عوضنا دي بام فوا زد غنعملو بام، غنعملو بام غتبقى لنا ام ام فوا زد بلوس دو. زد ديال الديامتر و دو ديال هادي. دونك عندنا ديامتر دو بيي. ديامتر دو بيي ساهل. عندنا الديامتر اللي هو هذا، اشنو غنقصو منه؟ غنقصو منه البيي ديال السنة. قلنا البيي ديال هاد الجهة والجهة الاخرى عاوتاني، دونك جوج اش اف اللي هي هادي. عندنا دي اف est égal d moins 2 hf est égal d moins 2,5 hf. علاش؟ حيت hf عندنا 1,25. 1,25 فوا 2 عطاك هي 2,5 ام. وغنعملو عاوتاني بحال كيف سبق بام، دونك غتبقى لنا ام فوا زد موان 2,5. بالنسبه للديامتر دو تيت ديامتر دو بي بالنسبه لي دونتور انتيريور، بالنسبه للكورون كيتغيروا. علاش؟ هما الوحيدين اللي كيتغيروا، اما كاع لي فورمول كاع لي غولاسيون سون لي ميم، هما نفسهم. دونك علاش؟ حيت هنا عندنا ديامتر بريميتيف اللي هو الديامتر دي داز من الوسط. بالنسبه لا تيت ديال السنه، يعني بغينا ناخذ الديامتر دو تيت اللي كاين هنا اللي داز من هنا، راه خصنا نقصو ماشي نزيدو فحال هادي. هنا كنزيدو، هنا كنقصو. دونك اللي كانت عندنا هنايا بلوس غتولي عندنا هنايا موان، يعني دي موان دو اش ا. هنا كانت عندنا موان حيت علاش؟ بغينا الديامتر دو بيي غادي نقصو، غيولي الديامتر عندنا صغير. هنا لا، هنا بغينا الديامتر دو بيي غادي نزيدو على الديامتر العكس. دونك هنا اللي كانت عندنا موان غتولي هنا عندنا بلوس. بالنسبه لونتراكس، لونتراكس هو ما بين عندنا دو بينيون. ناخدو اكزامبل هنا، عندنا هذه هي لاغو وهذه هي البينيون. ما بين لاكس ديال هادي ولاكس ديال الاخرى هذا هو اللي تسمى اونتر اكس، مي كنرمزو ليها بلونتراكس، عندها سميه وحده سميتها لونتراكس. دونك هي هاد ا. هاد ا هادي الا بغيناها دونك راه هي شنو؟ دونك هاد المسافه هادي ما بين هنا وهنا راه هي الغايون ديال هادي. دونك هي الديامتر ديال هادي سور 2 بلوس الديامتر ديال هادي سور 2 باش يعطينا هاد المسافه هادي. دونك اش كنديرو دي ا بلوس دي بي الكل سور 2 هي اللي عندنا هنا كنشوفوها. دي ا الديامتر ديال الاولى بلوس الديامتر ديال الثانيه سور 2. هذا هو لونتراكس.